ما وراء الأهرامات مش برنامج تاريخي بالمعنى التقليدي، لأنه غير مبني على العرض التاريخي ولا التسلسل الزمني في السرد، ولا هنحكي فيه قصص وحواديت زي ما الناس متعودة عن قصص التاريخ، شخصيات وملوك وأسرار وأساطير شيقة للغاية إحنا كلنا بنمتلكها في مصر القديمة. ما وراء الأهرامات مش هنقوم فيه بالتعرض لنظريات بناء الأهرامات أو فحص وتدقيق الروايات لترجيح الرواية على تانية، ولو تعرضنا لده فهيكون في إطار ما نقله علماء المتخصصين في علم المصريات، مع العلم إن ما وراء الأهرامات لن يخلو من بعض لحظات الخيال، بعض السياقات والسرديات غير المكتملة أو اللي عليها شوية استفهام طبيعي للي بيتعرض في التاريخ بسبب فقدان بعض المعلومات هنا أو هناك، وده اللي بيقولوه المتخصصين. ومن واجبنا كمصريين في ما وراء الأهرامات إننا نذكر محاسن موتانا، ومن محاسن موتانا إنهم كانوا أول الموحدين. فليه بيصر علماء المصريات الغربيين وعدد من المصريين تجاهل محاسن المصريين القدماء وتوحيدهم، وعدم التركيز على أسرار حياتهم اللي بنوا بيها حضارتهم علشان نتعلم منهم؟